طبعا بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى CPA designation بتفتح لك اي باب زائد الخبره اللي معاك. لو عايز تتكلم على حته المرتبات مينيمم بتبقى $120,000 ده في السنة. ده مينيمم. في مصر اي حد خريج كليه تجاره مع كارنيه نقابه المحاسبين طبعا هو محاسب. هنا في كندا فكرة تانية خالص. الاكاونتنت هنا الراجل هو اللي بيعمل تاكس للشركة، مسؤول عن البيرول، حسابات الشركة كاملة، الريكونسيليشن، البنك ريكونسيليشن، الاكاونتنت ريكونسيليشن، الفاينانشال ستيتمنتس، ريبورتنج. ده الشخص بقى اللي هو خلص الليفل كله واخد CPA بالفعل. ده اللي هو بدأ CPA بالفعل. انا لقيت كورس $13 قبل ما اجي، كورس اكاونتنج. كورس $13، طب ده هيعمل ايه الناس؟ طب انت بتاخد كورس؟ اخدت الكورس. هو ده الكورس سبحان الله اللي كان السبب بعد ربنا سبحانه وتعالى ان انا الاقي شغل من تاني يوم هنا في كندا. ما تضيعش حاجه تقول اصل دي مش مفيده النهارده، انت ما تعرفش ايه اللي جاي بكره. اي حد معاه CMA هنا هو هنا بيجي يعدلها وبيدخل على ال5 + 5 مليون. لما خلص CMA في مصر ده هيفرق معاه هنا في المرتب؟ طبعا CMA هتبتدي تدخل من فوق ال65,000. السلام عليكم. ده اكتر سؤال كان بيسالني على موضوع الاكاونتنج فاينانس. الناس لما تيجي هنا كندا خريجين تجاره بالذات يعملوا ايه؟ هل الموضوع بيبقى صعب ولا سهل؟ بيلاقوا شغل ولا لا؟ انه الشهادات اللي المفروض ياخدوها؟ دي اكتر حاجات تسال. النهارده معانا كريم سامي. ايه الاخبار يا كريم؟ ازيك يا محمود؟ عامل ايه؟ الحمد لله. اخبارك انت ايه؟ مبسوط جدا ان انا معاك. الحمد لله. انا مبسوط جدا بصراحه، وشكرا على وقتك. انا عارف ان دي حاجه مش سهله، وهنا الناس هتعرف دلوقتي لما نتكلم في الفيديو قد ايه الوقت فعلا حاجه مش سهله. ولكن شكرا على ان انت جاي عشان تدينا معلومات كتير في حته CPA بالذات. انا عارف ربنا يوفقك يا رب، تخلص على خير. ده شرف ليا حبيبي. خلينا نبدا كامل الاول. لو حد لسه مخلص كليه تجاره في مصر، هل هو كده مناسب ان هو يجي؟ انا كلمتك كتير في حته الهجره وهيعمل ايه للهجره وكده، ولكن خلينا نكلمها بقى من حته الشغل. هل ده كافي؟ هل المفروض يزود حاجه، ياخد كورسات؟ ايه الكورسات اللي ياخدها؟ تاخدها بقى من الحته دي. طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم. في الاول كل سنه وانتم طيبين بمناسبه رمضان مبارك على الامه الاسلاميه كلها. امين. طبعا انت قلت سؤال كويس. انت بتتكلم عن الهجره. هل اي شاب صغير لسه متخرج من كليه تجاره في مصر هيجي هنا هيشتغل؟ طبعا هو الفكره الاول هو هيجي كندا ازاي؟ هل هو هيجي يكمل دراسته هنا ولا هيجي على برنامج الهجرة فيزا اكسبرس انتري؟ طبعا هنا دول شقين مختلفين. بالنسبة للدراسة طبعا دي خاصة بالجامعة اللي هو بيقدم فيها، خاصة بالشهادات اللي هو الجامعة اللي هو اتخرج منها من مصر، سواء كانت جامعة حكومية جامعة عين شمس أو القاهرة، أو جامعات خاصة زي PUE أو AUC، فدي ليها نظام تاني مختلف في تكميل الدراسة هنا. أما بالنسبة هو لو جه هنا هجرة، طبعا دي هتبقى صعبة شوية لأي شاب لسه متخرج ما زودش شهاداته في مصر، علشان أنت عارف طبعا النقط اللي احنا بنحتاجها علشان فيزا اكسبرس انتري، ده غير الضمان المالي وغير حاجات طبعا كتير كده. فهي بتبقى خطوة صعبة على اي شاب لسه متخرج حالا من مصر. بس احنا هنتكلم على النيو كامر اللي هو دخل كندا. الحمد لله على السلامه. انا هبتدي منين؟ هنا في كندا لو هنتكلم على accounting field او الاكاونتنج واي هنا في كندا، طبعا انا حابب اشرح في الاول ان المسمى الوظيفي لكلمه accountant في مصر بيختلف تماما عن المسمى الوظيفي للاكاونتنت في كندا. في مصر اي حد خريج كليه تجاره مع كارنيه نقابه المحاسبين طبعا هو محاسب. هنا في كندا فكره تانية خالص. هنا انت شغال ايه؟ الجوب ديسكريبشن بتاعتك هي اللي بتحدد انت اكاونتنت او جزء من الاكاونتنت. طبعا ايه الجزء من الاكاونتنت؟ زي اللي انت ممكن تقول AP specialist, accountant payable specialist او AR specialist, accountant receivable specialist او general accounting او book keeping. دي ملهاش علاقه بالاكاونتنت كمسمى وظيفي. الاكاونتنت هنا الراجل هو اللي بيعمل تاكس للشركه، الراجل اللي بيبقى مسؤول عن البيرول، الراجل اللي مسؤول عن حسابات الشركه كامله، الريكونسيليشن، البنك ريكونسيليشن، الاكاونتنت ريكونسيليشن، الفاينانشال ستيتمنتس، ريبورتنج. مش الفاينانشال ستيتمنت بس، هنا الريبورتنج مهم. السوفت وير نفسه ده بيبقى مسؤوليه الاكاونتنت. ده الشخص بقى اللي هو خلص الليفل كله واخد CPA بالفعل. ده اللي هو بدا CPA بالفعل. حلو جدا. كويس ان انت ذكرت ان هو بداها. هل مجرد ان انت بدات في موضوع CPA ده حطك على اول طريق بتاع الاكاونتنت؟ طبعا هي توفيق من ربنا سبحانه وتعالى في الاول. هي الخطوه خطوه قويه ان انا احط رجلي في CPA. دي خطوه بتقول لك اهلا وسهلا انت دخلت في مجال الاكاونتنت، فدي اللي بتفتح لك باب التقديم لمسمى الوظيفه الاكاونتنت. عشان بعض الشركات هنا بتبقى بتذكر في الاعلان الوظيفي CPA designation
او حد بدا السي بي اي نفسها. Okay. Are you working toward CPA or you are CPA designate؟ فهو مجرد ان انت بدات فيها ده خلاص حطك شويه مع الجوب ديسكريبشن الناس اللي عاوزه الاتجاه. بالظبط. جميل. حتى في اغلبيه الشغل انت لما بتبقى مثلا مقدم وبذاكر ان انت في السي بي اي، هو ما بيناقشكش في الشغل على قد ما بيناقشك في السي بي اي. عايز يعرف انت فين في بالظبط، عايز يعرف الراجل ده هل مدرك فعلا باللي هو وصل له جوه السي بي اي، فهيبقى فعلا اللي هو ده الاكاونتنت المناسب اللي انا بدور عليه في الشركه او لا. فالموضوع مش مجرد بس ان هي شهاده واكاديميك، الموضوع هل العلم ده انت فعلا بيزود السكيلز هي بتاعتك؟ اكسبيرينس، هي حاجه انت بتعمل كومباين للشهاده اللي انت اخدتها او الطريق اللي انت ماشي فيه كسي بي اي والاكسبيرينس اللي انت اشتغلتها من day one since you started to be an accountant. فالموضوع اكبر من ان هو مجرد شهاده، لا هل هي فعلا بتزودك؟ وللاسف يعني احنا نعرف بعض الناس هنا اخذت السي بي اي كسيرتيفيكت بس ما اشتغلتش عشان ما في اكسبيرينس في الحياه العمليه جوه الماركت نفسه. ده بيفرق كتير فعلا. بالظبط. خلينا بقى حد جاء، هل هو مجرد ما خلص الجامعه، لو اتكلمنا على حد ان هو نيو كامر خلص الجامعه واشتغل شويه في مصر، بس لما جه هنا هو الجامعه وشغله، هل في حاجات ممكن يزودها قبل ما يجي؟ هل في شهادات معينه لو اخدها تفرق معاه هنا؟ طبعا اي شهاده انا بشوفها باخدها. اي كورس الناس تقول لك ده ملوش لازمه او في نظر حضرتك ملوش لازمه، لا خده وضيف للريزمي بتاعك. انت قلت حاجه قبل ما نصور الفيديو كنت بتتكلم عليها، ان هو فعلا كورس انت اخدته فادك اول ما جيت هنا. كوست اكاونتنج في IBM. اي بي ام دي لايك اسوسيشن اونلاين في برلين. انا لقيت كورس ب $13 قبل ما اجي، كوست اكاونتنج. انا كنت تقريبا في 2018، انا جيت هنا 2022. فما كنتش يعني كورس $13. طب ده هيعمل ايه الناس؟ طب انت بتاخد كورس. اخدت الكورس. هو ده الكورس سبحان الله اللي كان السبب بعد ربنا سبحانه وتعالى ان انا الاقي شغل من تاني يوم هنا في كندا. ما شاء الله. دخلت مكان والله بدور على شغل. تشتغل ايه؟ اكاونتنج. طب احنا محتاجين كوست اكاونتنج. قلت له والله معايا كورس بعرف اشتغل وكذا وكذا وكذا. ده كان سبب رزق ربنا. هو فعلا بعد توفيق ربنا كل ما الواحد بيبذل مجهود او بيستثمر في نفسه ده بتفرق كتير. بالظبط. ما تضيعش حاجه تقول اصل دي مش مفيده النهارده، انت ما تعرفش ايه اللي جاي بكره. ولا تعلم نفس ماذا تكسب غدا ولا تعلم نفس باي ارض تموت. ايوه ده المبدا. حاجه كويسه ان انا يبقى عندي خطه ماشي بيها وعارف انا بذاكر ايه النهارده علشان هيوصلني بايه بكره. بس انا دلوقتي قاعد فاضي، طب ما اخد اي حاجه. صح. انا ما اعرفش ايه اللي هيتفتح لي بكره. انا رسمت خطتي وعارف مثلا ان انا عايز ابقى CFO في الوقت ده، فانا بدات CPA من النهارده. طب انا لسه ما دخلتش في CPA، في كورس ظهر قدامي، طب ما انا اخد الكورس ده. كابيتال ماركت، لا اي حاجه بتزود السكيلز بتاعتي ده هتفرق. بالظبط. اي حاجه بتتحط في الريزمي معانا دي بتفيدك في المستقبل. خلينا بقى حد جه هنا وبالفعل عايز يمشي في حته CPA، خلينا نبريك ات داون كده. قول لي هم كام كورس، ايه اللي بيعملوه في الاول، بيبقوا محتاجين منك ايه؟ CPA طبعا علشان تبتديها من هنا انت بتبقى لازم خريج جامعه او كليه درست اكاونتنج او فاينانس. تقدم الشهاده بتاعت الجامعه بالمواد اللي انت اخدتها ل WES بتبقى متخصصه او مسؤوله عن الايفالويشن بتاعت الشهاده والمواد اللي انت درستها. بعد كده نتيجه الايفالويشن ده CPA نفسها هنا الاسوسيشن بتحدد لك الكورسات اللي ناقصاك لحد ما توصل للفاينل موديول، وعلى اساسها بيقول لك خلاص انت فاضل لك كده. انت قلت حوالي 19 كورس. 19 كورس منهم 14 بريب ده بيتقسم مجموعتين، كور ونون كور سوري. بيبقى الجزء السهل اللي فيها هو الاستاتستكس، الايكونومكس، الحاجات السهله. بعد كده الكور بتبتدي تدخل في الفاينانشال ريبورتنج، في الاكاونتنج مانجمنت، بتبتدي تدخل في التاكس، اوديت اند انشورنس. هل بيدوا لك وقت معين تخلص فيه؟ هي بتبقى لازم بتخلص الفاينل كورسز خلال 10 سنين من تاريخ الريجستريشن بتاعك، وانت براحتك at your own pace حسب شغلك، حسب ظروف حياتك، حسب طاقتك على المذاكره. عشان طبعا انت عارف يعني الموضوع مش ما عجزناش قوي بس اكيد مفيش وقت. معروف. طيب هل ده انت بتاخدهم لوحدك ولا عن طريق جامعه؟ والله هنا هو بيدي لك كذا اختيار. اوبشن الاول اللي انت بتاخدها عن طريق جامعه زي UTM او شيردن كوليج. اوبشن الثاني وده الاحسن وده اللي انا مشيت فيه عن تجربه شخصيه، اللي انا اخدتها مع CPA نفسها، مع الاسوسيشن نفسها. انت بتذاكر وبتخلص وقت ما تبقى جاهز بتدخل تقدم في الامتحان وتدخل تمتحن. لا هي مش بالطريقه دي، هي بتبقى طريقه CPA الدراسه بتاعتها 4 سمستر في السنه. انت بتختار المواد اللي انت عايز تدرسها في كل سمستر. هنبتدي مثلا انا اخترت السمستر ده اللي هو الوينتر فاينانشال ريبورتنج. طيب انا فاينانشال ريبورتنج دي لازم بخلص الكورس مذاكره وامتحان
خلال 10 اسابيع بالظبط، شهرين واسبوعين. بيبقى جزء assignments quizzes practice problem، ده بتخلصه علشان تبقى eligible اللي انت تدخل الامتحان. لازم تجيب 75% من نتيجه الاساينمنت او الكويزز او البراكتس بروبلم علشان تبقى eligible تدخل الامتحان، وكده يفتح لك الامتحان تدخل. ده كده عشان يفتح لك الامتحان بالظبط، تدخل بقى تبدا الامتحان. بالظبط. خلينا نقول كمان التكلفه، انا عارف ان التكلفه مش قليله، مش عايز افكرك في حاجه زي دي ليه كده؟ بس خلينا نبريك داون. احنا هنبتدي بالاول الكورسات البريب دي اللي هنتكلم عنها. $950,000 دي annual membership للسي بي اي، دي بتدفع سنوي. تاني حاجة الكورس بيبقى $500، الامتحان $200. ده كده لو اخدتها عن طريق مع السي بي اي. ده كده انت قلت اللي هو الكورسات البريب او اللي هم الاساسيين في الاول، كل الكورسات بتبقى رينج $500 ده ولا بتفرق؟ لا، البريب كله ب500، بالامتحان بيبقى $700. براحتك، عايز تعملها كورس واحد في السمستر، كورسين في السمستر، بالظبط. هل الموضوع في اصلا امكانيه ان حد يعمله اكتر من كده؟ هو على حسب. انا هنا مثلا لو ما عنديش وقت وانا خصصت حياتي لدراسه السي بي اي، لا ممكن تاخد 3 كورسات في السمستر. بس انت لو شغال فول تايم بوزيشن صعب على اي حد ياخد اكتر من كورسين. فهي كورسين ده كويس جدا في السمستر. ما انت عندك شغلك، عندك حياتك، وعندك بيتك. بالظبط. فالموضوع مش بالسهوله دي. الناس اللي جايه من مصر، لو حد مثلا اخد سي ام اي، دي من اشهر الحاجات الموجوده دلوقتي. سي ام اي يعتبر السي بي اي بتاعت يوروب والميدل ايست، حلو. وخصوصا في مصر او كمان في الامارات. دي ظاهره بشكل قوي جدا. طبعا هي بتساعدك هنا. هتفرق فعلا؟ هتفرق. هي كده بكده ممكن ما تدخلش هنا كورسات البريب، فانت هتبقى فاضل لك هنا ال5 موديولز اللي هم يدخلوا لك على فاينل اكزام. خلصت الجزء الاكبر بالظبط. فاي حد معاه سي ام اي هنا، هو هنا بيجي يعدلها في دبليو اي اس وبيدخل على ال5 بلس 5 موديول. طيب خلينا نتكلم على حته المرتبات شويه. لو حد جاي لسه عملش اي حاجه في حته السي بي اي، لسه جاي كده طازه، عنده خبره من قبل ما يجي وجا بدا في الحته دي، ايه المرتبات اللي موجوده في الرينج ده؟ وبعد كده كل ما بيزود بقى بياخد كورسات في السي بي اي، بيستثمر في نفسه، وبدا فعلا الفاليو بتاعه كموظف بيزيد، ده هيوصله لايه؟ احنا هنا هنبتدي بليفل 1 كحد شغال في الاكاونتنج واي، مش اكاونتنت. هنقول لو اي بي او اي ار سبيشالست او بوك كيبر، هنا المرتبات ممكن تبتدي ب40,000، بس بتبقى جاي مجهز نفسك لغه قوي. وده اهم حاجه قبل ما بتقول بسم الله الرحمن الرحيم في اي كورس، دي بتساعدك في وقت. ده كده البدايه. بالظبط. حلو. حد مثلا مخلص سي ام اي في مصر، ده هيفرق معاه هنا في المرتب؟ طبعا. السي ام اي هتبتدي تدخل من فوق ال65,000. $65,000 في السنه. ده كده بالنسبه للناس اللي شغاله في شركات اكتر، صح؟ انا عارف يعني في حته البنوك بيتجهوا اكتر لحته السي اف اي. ده فعلا صحيح. بس بيبتدي في الاول، انا داخل البنك اعمل ايه؟ انا داخل البنك تيلر. هنا طبعا التيلرات بيتاخدوا عادي جدا، بس الراتب بتاعهم بيبقى $25 في الساعه، من 20 ل $25 في الساعه على حسب الاكسبيرينس بتاعتك وعلى حسب البنك اللي هيشغلك. هنا بتفرق البيف من البنك. انما هنا برضو الحاجه الكويسه في البنوك الفاينانشال ادفايزر او الفاينانشال بلانر، على حسب كل مسمى في بنك. هنا انت عارف هنا بتسمى في الار بي سي فاينانشال بلانر، في بي ام او اكاونت مانجر. فهنا بيبتدوا بكورس الافك. ده فيرست كورس، ولحد الطريق للسي اف اي مرم بالانفستمنتس كورس اللي هي الجروب بتاع كنديان سيكيورتيز كورس. فدي ليها اتجاه مختلف تماما عن اتجاه السي بي. السي بي اي بيحتاجوا عدد سنين خبره معين، 5 سنين تبقى شغالهم في شركه، او انت طبيعي في الشركه او دراستك خاصه بالاكاونتنج، فده بيدي لك دفعه جوه السي بي اي نفسه. ده له علاقه بس بالسنين الخبره اللي الواحد اشتغلها جوه كندا، ولا ممكن من بره؟ لا، من بره كندا. اي شركه، اي مسمى وظيفي اشتغلته خلال مسيرتك في الاكاونتنج فيلد، سواء بره كندا او جوه كندا، مش هتفرق كتير. بس هو هنا المهم اللي انت وانت بتقدم في سي بي اي، اللي انت بتبقى مديهم لتر من الشركه اللي انت شغال فيها. انت اصلا مش هتعرف تفتح هنا غير لما بتعرف تشتغل. بالظبط. فانت يعني المفروض لو حد جاي هنا عامل حسابه انه يمشي في حته السي بي اي دي، فهو محتاج يلاقي شغل الاول. هو لازم يلاقي شغل علشان يصرف. ده كده ده خلص دي مصروف تاني، دي خالصين منها. لازم يصرف ويعيش ويعمل كل حاجه. بالظبط. فهنا هو لازم يكون شغال في شركه، الشركه دي بتديله والله بروح اقول له الاتش ار انا هشتغل على نفسي في السي بي اي، فبيدوني لتر للجامعه، ده بقدم لهم بشتغل بيه. ودي خلاص يبقى كده بدايه الطريق. بالظبط. هل شايف اي حاجه ممكن الواحد يزودها عشان يجي هنا عشان تسهل ان هو يمشي في الموضوع ده؟ كورسات احنا اتكلمنا على حته ان هو لو في سي ام اي ده كده يبقى تمام.
هل في حاجه اقل من كده شويه ممكن الواحد يعملها؟ والله اللي هنا جايين- اهم حاجه يعني الكوميونيكيشن سكيلز، دي اهم حاجه لازم الشخص يشتغل عليها، سواء من هو هنا في كندا او سواء بقاله 40 سنه في كندا او سواء لسه هيجي كندا. كوميونيكيشن سكيلز علشان انت عارف هنا من اهم الحاجات اللي بتفتح لك باب للشغل الكونكشنز. بس هنا لازم نفرق بين الواسطه والمحسوبيه والكونكشنز. احنا هقول حاجه بسيطه هنا. الفرق بين هنا طبعا هنا مفيش حاجه اسمها واسطه، انت كواليفايد بتشتغل، مش كواليفايد ما بتشتغلش، حتى لو ابن صاحب الشركه، وده انا شفتها قدامي. الكونكشن في فرق بالكونكشن، ان انا ومحمود صحاب، والله انا عندي بوزيشن مثلا سينيور اكاونتنت في الشركه، طب والله انا هعمل ريفير للريزم بتاع محمود في الاتش ار، والاتش ار اوكي محمود هيجي الانترفيو، محمود كويس اشتغل، اثبت نفسه خلاص. هنا من اهم الحاجات اللي احنا بنستثمر فيها نفسنا الكونكشنز. مين الشخص او مين المجموعه اللي انا هقعد معاها اعمل انفست للوقت بتاعي اللي انا مش هقضيه مع عيلتي. لان هو فعلا الوقت ده يا اما اولى بيه عيلتي، يا اما بالضبط. انا هستثمر في نفسي اذاكر او شغلي اللي بيدخل بالظبط هو ده اغلى حاجه. يعني احنا هنا حتى انا لما اجي بتكلم مع حد خاص بيا اقول له انا بهدي لك وقتي، فهو ده اكتر حاجه احنا ما بنعرفش نشوفها هنا. الوقت اغلى حاجه هي والصحه حقيقي. مليون في المية والله. هي الكونكشنز. وانا هاجي هنا هقعد مع مين؟ هل انا هستفيد مع محمود لما اقعد معاه ولا مش هستفيد؟ اكس ده هيفيد لي او لا؟ طب انا والله الوقت ده انا اولى بيه هشتغل على البيرسونال بزنس بتاعي، او انا هقعد اذاكر او الاتجاه بتاع السي بي ده does it worth it؟ يعني انت اتكلمت ان الشهادات غاليه او الكورسات غاليه، وعقبال ما يخلص هيكون صرف له على الاقل تقدير حوالي $10,000 تقريبا. لا اكتر. ده انت لو مش معاك حاجه انت دخلت في ال 15. اوكي ده كده ده غير الوقت اللي هو هياخدوا لهم بعد، يعني مثلا على حسب بتاخد على 10 سنين فانت هتضيع منهم على الاقل 4-5 سنين لو انت ماشي في $1,000 ممبرشيب. دي حاجه زياده كمان. طيب هل ده بقى اتس worth it في الاخر؟ يعني احنا اتكلمنا على الناس اللي معهاش سي بي اي، الناس اللي معاها سي ام اي، الناس بقى اللي معاها سي بي اي. طبعا بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى سي بي اي ديزيجنيشن بتفتح لك اي باب زائد الخبره اللي معاك. لو عايز تتكلم على حته المرتبات مينيمم بتبقى $120,000 ده في السنه، ده مينيمم. جميل ما شاء الله. طبعا هنقطع تكلفه كده هنقطع تكلفه دي كده حته المرتب، فهي اتس worth it فعلا من الناحيه الماديه، بس هو الموضوع محتاج يعني ان انت تبقى تبذل مجهود وتشتغل على نفسك. بالظبط. يعني هل في اي حاجه تنصح بيها لو في شباب جايه طالعين من حته التجاره بالذات حابين ان هم يدخلوا في المجال ده، ايه المفروض يشتغلوا عليه من دلوقتي؟ طبعا اشتغل على اللغه اول حاجه، الفاينانشال اكسبريشنز، الاكاونتنج اكسبريشن، كوميونيكيشن سكيلز. طبعا شهاداتك اللي هتجيبك هنا الاول، سواء انت جاي تكمل دراستك او انت جاي اكسبريس انتري معاك بيرمننت ريزيدنت، فده اللي بيشغلك. لو هتيجي هنا ابتدي، لو مش هتقدر على السي بي اي من الاول، شوف اي كورسات في الجامعه زي كورسات التاكس. دي مطلوبه جدا ان انت تشتغل تاكس اكاونتنت، هنا دي مطلوبه جدا، وخصوصا السيزون بتاعنا اللي احنا فيه دلوقتي. بس والسي بي اي طبعا هي دي من اهم الشهادات الخاصه بالاكاونت. شكرا جدا لوقتك النهارده يا كريم والله، ويا رب ان شاء الله تكون الناس استفادت كمان. ربنا يخليك يا محمود، ده شرف ليا، وانا مبسوط جدا جدا ان انا كنت معاك النهارده. حبيبي شكرا ليك، يا رب ان شاء الله تكونوا استفدتوا باللي احنا قلناه النهارده، خصوصا المعلومات الخاصه بحته الناس اللي لسه مخلصه والناس اللي جت هنا وعايزه تمشي في اتجاه الشهاده عموما. اكتبوا لنا في الكومنتس لو في اي اسئله تانية، وانا باذن الله هاخد من كريم اللينك حتى بتاع السي بي اي وبتاع الكورس وكده لو حد عاوز يمشي في الطريق ده ويكمل فيه. بالتوفيق يا رب ان شاء الله. السلام عليكم.